هتعرفي تعملي كل الأصناف اللي انت عايزاها بدقيق بدون جلوتين وتحافظي على صحتك وصحة ولادك. والنهاردة هنعمل بانكيك بدقيق بدون جلوتين. أول حاجة هنجيب بيضتين، وطبعا تقدري تستخدمي عجان، مضرب كهربائي، مضرب يدوي المتوفر عندك. بعد كده هنحط نص كوباية لبن، هنحتاج لبن تاني ولكن دلوقتي هنحط نص كوباية لبن. هنحط كمان فانيليا سايلة أو بودر المتوفر عندك. بعد كده هنحط عسل حسب الرغبة، أنا بحط معلقتين من العسل على الكمية دي عشان ما نستخدمش طبعا السكر زي ما احنا متعودين. هنضرب كل الكلام ده كده مع بعض كويس جدا لحد ما كله يختلط مع بعضه. والخطوة دي مهمة، ان احنا نخلط كله مع بعضه لغاية ما يتغير لون البيض بالشكل ده. بعد كده هنحط كوباية من دقيق هيلسي ميل، اللي هو دقيق بدون جلوتين اللي انا بعمل لكم بيه الوصفات في الكام فيديو دول. وهنستخدم برضو انواع دقيق تاني بدون جلوتين عشان المتوفر عندكم. حطيت هنا معلقتين من البيكنج باودر برضو بدون جلوتين. حطيت رشة ملح هيمالايا. وبعد كده ضربت بقى كل المكونات دي تاني مع بعض. هوريكم دلوقتي القوام. هنحط نص كوباية اللبن التانية، لان الدقيق بدون جلوتين بياخد سوائل كتير زي ما احنا متعودين. ده بقى القوام اللي احنا محتاجينه في الاخر، شايفين عامل ازاي؟ سايل ولكن تقيل شوية. بعد كده هنبتدي بقى نعمله على الطاسة. هي دي الكمية اللي طلعت لي، كمية حلوة جدا وعملت لي كمية حلوة. هنبتدي بقى نجيب الطاسة بتاعتنا، لازم تكون سخنة. هنمسك منديل كده نحط فيه زيت، هي طبعا نون ستيك يعني مش بتلزق، بس برضو يعني بمنديل كده هنحط فيها زيت. بعد كده هنشكله بقى زي ما احنا عايزين، كبير او صغير زي ما انتوا عايزين براحتكم. طبعا البانكيك معروف يعني بيطلع الاشكال بتاعته، احنا بنبقى قاصدين ان احنا نبقى نعمله مدور. مش كل الكمية طبعا بتطلع مدورة، بيطلع معانا اشكال عجيبة غريبة كده. بس دينا بنحاول يعني ان احنا نطلعه شكله مدور. حطيت بقى هنا الكمية، طبعا ما بنكترش الكمية علشان تستوي بسرعة. عملت زي ما انتوا شايفين كده 4 في الطاسة. هسيبه بقى على نار متوسطة. أول ما ياخد لون من تحت ويبقبق كده من فوق، زي كده ما بنعمل القطايف. بصوا أول ما خد لون كده من تحت قلبته. زي ما انتوا شايفين، واحدة اتقلبت عادي وواحدة اتقلبت عملت شكل غريب كده. أنا معظم الوقت بحب إن أنا لما يستوي أطلعه بإيدي. زي ما انتوا شايفين من ناحيتين استوى. أنا هعمل كمية بس معاكم في الكاميرا. بعد كده الكمية الباقية أنا بشيلها في التلاجة في علبة. وبعملها يوم تاني بتفضل زي الفل في التلاجة. يعني بعملها على مدار الأسبوع، تفضل زي ما هي زي الفل. عملت على قد الكمية اللي احنا يعني هناكلها دلوقتي في الفطار. يعني يا دوبك على قد السرفيز اللي انتوا شايفينه ده. هي دي الكمية اللي انا عملتها دلوقتي عشان الفطار، وشلت باقي الكمية في التلاجة زي ما قلت لكم. وهي دي الكمية اللي فضلت. قوامه حلو جدا، مستوي من جوه وطعمه لذيذ جدا يا جماعة بجد. مش هتحسوا بأي فرق بينه وبين الدقيق الأبيض، بالعكس أنا بحب طعم الدقيق اللي بدون جلوتين في البانكيك وفي كل حاجة أحسن من الدقيق الأبيض. تقدروا تحطوا عليه عسل، تقدروا تحطوا عليه فواكه زي ما بتحبوا انتوا ولادكم تاكلوه. لو وصلتوا لغاية هنا في المشاهدة، شكرا جدا على مشاهدتكم. ما تنسوش اللايك الحلو بتاعكم، تشتركوا في القناة عشان تشوفوا كل وصفاتي، وفي قنواتي التانية اللي بسيبها لكم دايما في أول تعليق. أشوفكم على خير في فيديو جديد، وباي باي.